السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحيحتكم مزيانه. جيت باش نشارك معكم لا كوموند ديالي الطلبيه ديال شهر 8 والكادو اللي وصلني بطبيعه الحال. كيف ما تتشوفوا كيسان نقدروا نديروا فيهم العصير ولا الماء زائد الكاس الكبير ديالهم. كيف ما شفتوا في عرض ديال المهم الفيديو ديال العروض اللي كندير لكم في الاول ديال كل شهر، اوريفلام دارتنا عرض ديال في اي بي اللي فيه بزاف الحوايج. الوغ فيهم هاد لونسومبل ديال الكيسان، كاين عاوتاني كيسان ديال اتاي، كاين باراسول، مولينكس، المهم بزاف الحوايج. الا رجعتوا الفيديو اللي قبل عاد يبان لكم الفلاير اللي فيه هاد العروض هادو. فبالنسبه لينا حنا الناس اللي مسجلين بشحال هذا في اوريفلام طلبيه ديال 100 نقطه وكناخذوا الكادو ديالنا. بالنسبه للناس اللي عندنا ونلتحقوا مرحبا بكم، تقدروا تسجلوا من الرابط اللي كاين في اسفل الفيديو، ولكن غادي خصكم ديروا كوموند ديال 125 نقطه باش حتى نتوما تستافدوا من هاد الهديه. غنوريكم من الداخل كيفاش داير. هادو هما الكيسان، المهم نوريكم واحد صحيح صراحه راه زوينين، الشكل ديالهم رائع. ولكن انايا جاوني مهرسين. ها هو كاس مهرس مسكين شخشخ. انا راه غير فاش بغيت نصور لكم الفيديو حتى جمعت الدجاج اللي كان عندي هنايا باش ما نجرحش، حتى جمعته. هذا صورت لكم الفيديو. دونك هذا مشقق من هنايا، ها هو تيبان لكم. الامانه شنو تاني اللي مهرس؟ هذا عاود مضروب مدير فيه مشقق، ما مهرسش، هذا غير مشقق. بطبيعه الحال ما غاديش نقدر ما نقدرش نشرب فيهم، هما دايرين بحال هكا ومدقدقين. على العموم مزيان ملي وصلوني مهرسين باش نيد نوريكم باللي راه حنايا كنقدروا نرجعوا اي حاجه جاتنا مهرسه، سواء بحال هاد الكادو اولا البرودويات اللي كيجيونا ديال اوريفلام. فلا بغينا نرجعوا بطبيعه الحال انا غادي نرجعوا، داكشي علاش خليت هاد الكرتونه. غادي نرجعوا الاوريفلام. اول حاجه المطلوب باش نرجعها خاصني لا فاكتور ديالي اللي جاتني. كندوروا على السميه ديال لو كود ديال هذاك الحاجه اللي جاتنا مهرسه. دونك هذا هو لونسومبل اللي جاني انايا، هذا هو لو كود ديالو دورت عليه، وغادي نحطهم في هذه الكرتونه هذه. غادي نرجع الكيسان كاملين غنسد عليهم وغادي نخشي معاهم هذيك لا فاكتور ديالتي. وواحد الحاجه مهمه اللي ما خصنيش ننساها هي هاد التيكيته هذه اللي كتكون هنا في الجنب، راه حتى هي فيها السميه ديالي وكنيتي وكل شيء. ها هما خاصني نحيدها، ما خصهاش تبقى هذه باش ما يغلطوش صحاب الامانه وصدقوا مرجعين ليا انا. دونك ملي نسالي الفيديو غادي نحيدها، خصني نحيدها كامله. ها هي صافي تحيدات، ما خصهاش تبقى كاع هذه باش نقدر نرجع انا الاوريفلام هاد لونسومبل. ملي غتمشيو للامانه المهم باش حتى شي وحده جاتها شي حاجه مهرساني تستافدوا في هذا الفيديو. الوغ ملي غتمشيو للامانه كيعطيوكم بحال هاد الورقه هذه. الفوق هنايا اللي تكتبوا السميه ديالكم، كنيتكم، العنوان ديالكم في المرسل، والمرسل اليه هي اوريفلام المغرب. هذه خصني نكتب ضروري اوريفلام المغرب ولا اوريفلام ماروك، شوفوا نتوما عربيه ولا فرنسي ماشي مشكل، ولا ادريس ديال اوريفلام. هاد لادريس هذه راه كتكون في هاد التيكيته اللي انا حيدت، راه تكون مكتوبه فيها، حيت هي اصلا جاتنا من عند اوريفلام. صافي وهذه كتبقى على برا، والداخل ديال الكرتونه كترجعوا غير هادشي اللي جاكم مهرس ولا فاكتور. ما تنساوش لا فاكتور راه ضروريه، راه هذه هي الدليل على انكم خديتوا هذاك البرودوي ولا هذاك الشيء اللي جاكم نتوما مهرس. صافي وكترجعوه، كتمشيو لاقرب امانه ليكم، كتديو الكرتونه ديالكم بطبيعه الحال كتسدوا عليها وكتعطيوهم هذه. الا ما كانتش عندكم في الدار راه هما كيعطيوها لكم تما باش تعمروها، وكتقولوا لهم بغيت نرجع هذه الاوريفلام اولا غوتور الاوريفلام، وراه غراتوي يعني على حساب الشركه، ماشي حنا اللي كنخلصوا عليه، ما كنخلصوا حتى شي ريال. ايوا هذه هي الهديه ديالي. اليوم ماشي جايه نقول لكم الكادو اللي ربحته فرحانه به، جايه كنوريكم كيفاش ترجعوا الاوريفلام. المهم هذا هو لونسومبل اللي جاني. بطبيعه الحال الاوريفلام اللي غيوصلهم راه غيعاودوا يصيفطوه ليا ان شاء الله. فانا ما بغيتش نتسنى حتى يجيني اللي صحيح عاد نصور، قلت ماشي مشكل واخا جاني مهرس، من هاني تستافدوا وتعرفوا كيفاش كنقدروا نرجعوا شي حاجه الاوريفلام. ودابا نوريكم لا كوموند نوريكم دابا لا كوموند ديالي. نحيد هاد الزجاج من هنا ونوريها لكم. اول حاجه خديت هاد الشريطه، هي العطر المفضل ديالي، هي جورداني جولد اسينزا. هذه راها بارفان، ماشي اودو بارفان، ماشي اودو تواليت. هاهي مكتوبه هنايا لتحت بارفان، فيها 50 مليلتر. هذه راه التركيز ديالها واعر، كتبقى مده طويله في الحوايج، تقدر تبقى لكم 2 سيمانه في الحوايج واعره وتيشموها فيكم الناس من بعيد. ما غاديش نحل هذه، غادي نحتفظ بها، غادي تبقى هكا. علاش؟ حيت انا عندي وحده محلوله. ها
هي هاتي بان لكم راني هذه مستعملها ديجا، يعني حلها من قبل. هاتي بان لكم بدات كتنقص شي شويه في الراس ديالها. وهذه بطبيعه الحال هي اول وحده كانت عندي. هيا خوات، انا راه عزيز عليا هاد البارفان. هذه هي اول وحده، غادي ثاني وحده، وهذه ان شاء الله هي الثالثه. الوغ علاش عزيز عليا هاد البارفان؟ حيتاش فريمون التركيز ديالها طويل، وكنديرها صراحه غير الا كانت شي مناسبه، يعني شي حاجه تليق بمقامها، شي مناسبه نيت، شي عراسيه، شي عراضه، شي حاجه بحال هكا عاد كنديرها. واللي كنستعمل حاليا هي العطر ديال انفينيتا، وما دايره ما شريتهاش هاد الشهر راه باينه. هي تبان لكم بقى فيها النص. هذه اللي كنستعمل يوميا. ولكن اسينزا مره الا كانت شي حاجه نيت، شي مناسبه، شي مهم شي عراضه لايقه، هي فين كنستعمل هاد البارفان حيت فريمون زوينه. ودائما تتكون راه تدير 300 درهم، 300 والصرف حتى ل 400 درهم. هاد الشهر راها رخيصه، غير 269 درهم فقط. 269 راها رخيصه البنات. اللي كتعجبها هاد البارفان غادي تفهمني وغادي تعرفني على اش كنهضر. شنو خديت اخر؟ خديت هذا مقشر ديال نوفاج. هذا فيه واحد البرومو زوينه بزاف. الا تقدينا 200 درهم من الكتالوج كناخذوا هاد المقشر. هو ماسك ومقشر غير ب 75 درهم. عرفتوا شنو هي هاد الكوماج ب 75؟ راه ما يمكنش، راه رخيص بزاف بزاف بزاف. دونك اللي تقدات، انا متاكده ان غادي تكون عندكم لا كوموند فيها اكثر من 200 درهم، فحاولوا تاخذوه حيت فريمون غادي يعجبكم. ومن الاستعمال الاول غادي تشكروه. والبنات اللي جربوه غادي يخليو ليا تعليق تقولوا لي كيف جاكم. واعر واعر واعر. اللي عندها لي بوين نوار، اللي عندها الحبوب، اللي عندها اي مشكل في بشرتها، حتى اللي ما عندها حتى مشكل في بشرتها خاصها تاخذو. كيدار تيبقى في الوجه 20 دقيقه. هو راه ماسك ومقشر، كديريه في الاول بحال الماسك تتخليه 20 دقيقه. من بعد 20 دقيقه كتبداي تدلكي الوجه ديالك بحركات دائريه باش الحبيبات يبداو يخدموا في الوجه ديالك ويحيدوا لك اي اثار ديال الغبره، ديال التلوث، ديال اي حاجه عندك في الوجه ديالك. زوين بزاف وكيتغسل بطبيعه الحال بالماء. رائع رائع والله الا غادي يعجبكم. فيه 100 ملل، وانا متاكده من هاد الهضره اللي تنقول حيت هذا هو اخر مقشر خارج في لاغام ديال نوفاج. اخر مقشر مطور. كاين اللي قبل منه راه غتلقاو اللون ديالو غوز، وهذا اللي بيض هو اخر حاجه خرجت. فريمون التقشير ديالو هائل، وراه تنقولها وكنعاودها. والبنات اللي جربوه انا متاكده غادي تكونوا حماقيتوا عليه. وتنتمنى تخليو ليا الراي ديالكم على هذا المقشر بالنسبه للبنات اللي مجربينه في تعليق. غادي نتسنى الراي ديالكم بفارغ الصبر. دونك شنو عاود؟ وخديت هذا الكريم تاع اليدين سميتو دريم كريم. هذا رائع بزاف. الحجم ديالو 30 ملل. غيبان لكم صغيور، صغير، ولكن راه المفعول ديالو كبير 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 بزاف. ديجا عندي جوج راني خويتهم، وعاود خديت هاد الجوج هادو في هاد الشهر. الوغ هاد الكريم تاع اليدين هادي شي حاجه باينه، كريم تيرطب اليدين. نقول هادشي كنا عارفينه، ولكن اللي ما عارفينوش هو ان هاد الكريم تيصلح للكزيمه اللي عندها حساسيه في اليد ديالها. انا كانت كتخرج ليا واحد الحساسيه كل عام في اليد ديالي في الصيف. البنات اللي في الجروب ديالي راهم عارفين هاد الهضره، وديجا كنت قلتها لكم ونصحتكم بهذا. انا جربته غير باغازار، ما كنتش عارفه بلي راه هادشي كيديروا، واخا انا فايت لي سامعه عليه، ولكن ما كنتش متاكده. حتى درتو ليدي في هذاك النهار 5 دقائق، عرفتي ديك الحساسيه وديك القشور اللي كانوا في يدي ما بقاوش، وتصدمت فيه بالفعل. داكشي علاش كنت قلتها للبنات اللي عندي في الجروب ديالي. رائع بزاف وكيصلح حتى للرجلين. تقدروا ديروه حتى الكزيمه اللي عندكم في الرجلين ديالكم، وجربوه وردوا لي الخبر. هذا راه رائع رائع رائع. وهادشي اللي قلت لكم راني متاكده منه 100%. زوين بزاف. وكاع اللي عندها شي مشكل ديال الكزيمه ولا شي حساسيه في يدها هكا كتقشروا لها يدها بحالي في الصيف، تقدر تستعملوا. وديك الساعه غادي تشوفوا شحال غادي يعجبكم. وعاد الريحه ديالته زوينه، وهو مصاوب من حليب اللوز. خديت كذلك وقيله تيدير 12 درهم هذاك الكريم. وي 12 درهم. خديت هاد ليكرون ديال الشمش، هاد لونسومبل هذا اوريفلام دايره ليه تخفيض ديال 179 درهم. كاينه هذه اللي كنتو شفتوها الشهر اللي فات، جبتها في لا كوموند ديالي ديال 50 اللي كتحمي ب 50، واللي جديده هاد الشهر هي هذه ديال 30. الوغ الاس بي اف ديالها 30. هادو بجوجات اكرون ديال الشمس سميتهم سان 360. تيحميو بطبيعه الحال من الشمس. هذه بالدرجه ديال 50 وهذه بالدرجه ديال 30. مضاده للماء والتعرق. كيبان لكم واحد الفرق بسيط بيناتهم، هي ان هذه كلها اورانج والداخل بيض، وهذه بيضه والداخل ديالها اورانج. الوغ الحاجه اللي زايده في هذه هي التفتيح. وعقلوا عليه راه كلهم كاع ليكرون اللي غادي نلقاو بهذه السميه كلهم اورانج من برا، الا هذه بوحدها اللي بيضه من برا. هذه كتفتح له البشره، يعني كتحمي لكم البشره ديالتكم، زائد فيها تفتيح طبيعي
البشره ديالتكم. تقدروا ديروها في هذا الصيف بالنسبه للناس اللي كيمشيو للبحر، راه غادي تعجبكم بزاف باش تحميو البشره ديالكم. كاين حتى ديال الاطفال، وكاين سبراي اللي كيدار للجسم ديال البحر كيدار للجسم بحال مغسوله. المهم هادو زوينين، وليكرون راه كتكون عندنا دائما على طيله العام، يعني غادي نحتاجو نشريوها. اللي جديد عندنا هاد الشهر سبراي ديال الرجال نورث فور مان. هذا سبراي كاينين فيه 3 الانواع. دونك انا خديت هذا الفخيش، خديته غير لخويا حيت كيبغي لي سبراي بزاف. دونك زوين، الثمن ديالو 59 درهم. تقدروا تاخذوه راجلك ولا خوك ولا باباك، اي راجل عندك في الدار ولا بيعيه ليهم. خديت عاود هاد الفون دو تان، هذا تا هو فيه واحد البرومو. هذا محسن للون البشره. كتشوفوا لومبالاج ديالو اورانج، الا شرينا جوج كنربحوا جوج اخرين فابور. غتقول لي علاش عندك 3 حيت واحد ما عرفتوش فين مشى، ما عقلتش وين حطيته. المهم هادو الا شريتو جوج كتربحوا جوج غراتوي. هذا اول مره غيخرج هذا الشهر. الثمن ديال واحد 59، الثمن ديال جوج 118، يعني 118 غتاخدي فيها 4، 118 درهم. اللون ديالو من الداخل كيف ما كيبان لكم برا كيف ما من الداخل. اللون ديالو اورانج يعني خوخي. كيصلح لجميع الالوان البشره. عقلوا شنو قلت، الوان البشره، الالوان والانواع البشره حتى هما. اوبس خرج بزاف، خرج بزاف. هذا هو اللون ديالو، راه بحال الاورانج، ولكن فاش كديروه في الوجه ديالكم راه ما تيبانش اورانج. هانتوما شفتوا ملي ابليكيتو في اليد ديالي كيفاش ولا كيبان تيبري. تقدروا تخلطوه مع الفون دو تان ديالكم، تقدروا ديروه غير هو بوحديتو. الا كانت عندكم هكا شي خرجه، ولا تقدروا تستعملوه يوميا ماشي مشكل، ورطب بزاف، تيرطب لكم البشره ديالتكم. كنصحكم تاخذوه لحقاش راه برومو واول مره غيخرج في الكاتالوج. يعني هذا الشهر الثمن الافتتاحي ديالو 59، وإلا خديتو جوج 118 كتربحوا جوج كيف ما قلت لكم. دونك خديت عاوتاني محدنا حنا في الخوخ والمشماش. خديت تندركير، هذا بلسم ديال الفم، ديال تحت العينين، ديال اي بلاصه بغيتو ترطبوها في الجسم ديالكم. وتا هو ديال المشماش، ريحته تا هو زوينه. هذا اصلا خاصو يكون عندكم دائما. الا تحرقات شي وحده هكا بالفران، شي حرقه في البلاصه، خاصها ديرو. الريحه ديالته واعره، تا هو ديال المشماش، ريحته هو وهذا كيتشابهوا بزاف. عرفتي بحال دوك لي بونبون اللي كناخذوا، الريحه ديالهم واعره بزاف. كنصحكم به حقاش هذا يصلح لكم كاملين، لاي واحد عندكم في الدار، وليدات صغار، رجال، نساء، اي واحد بغى يرطب شي حاجه، وبالاخص الفم ديالنا من التشققات اللي تيكونوا في البرد ولا فاش كتنوض فينا ديك السخانه. المهم نقدروا نديروه للفم ديالنا. شنو خديت عاود؟ خديت هذا المقشر ديال ميلك اند هاني. هذا راه ديال اليدين، الحجم ديالو 75 مليلتر، وكاين الكبير اللي الحجم ديالو 100 مليلتر. عفوا الكبير راه الحجم ديالو 200 مليلتر ماشي 100. دونك انا خديت هذا. كيصلح لليدين، كتقدروا ديروه لليدين ديالكم. فيه حبيبات كيعاونوكم بزاف باش انكم تقشروا كاع الخلايا الميته ديال اليد. اما الاخر اللي الحجم ديالو كبير، هذاك راه هو كيصلح للجسم كامل واليد ديالكم كامله والوجه ديالكم كامل. هذا خاص باليدين فقط. زوين بزاف، مصاوب غير من العسل ومن الحليب، وغادي يعجبكم وريحته غادي تعمقكم. اخر حاجه خديت هو هذا الجيل دوش اللي خارج جديد في الكتالوج. الريحه ديالو زوينه، ديال الفواكه، ديال المانغو والليمون والحامض. المهم زوين. انا اصلا تنحماق على هادو لي جيل دوش ديال اوريفلام، وبالاخص هاد لاغام ديال ديسكوفر. وخديت معاه جوج صابونات ديالهم. هذا الثمن ديالهم 12 درهم وقيله، المهم متاكده شي اما 12 اما 15، ولكن هذا الثمن ديالو 25 درهم. هذا رخيص بزاف. هادو وقيله 12 درهم. هذا الثمن ديالو 25 درهم، هادو اللي كنت نسيت لكم. وهذا الثمن ديالو 32 درهم. وراه كاين حتى الكبير، يعني في نفس لاباج كاين حتى الاخر اللي الحجم ديالو كبير بالنسبه للناس اللي كيبغيو الحجم الكبير. دونك هذه هي لا كوموند ديالتي. والهديه اللي خديتها هذا الشهر هي باش ما نضيعش في مصاريف الامانه، هي هذا القلم ديال دوان. عطاوني انا في اللون الاحمر. ها هو هذا محدد للفم، و بغيتي تعلم محدد للفم، و تقدروا تعكروا به الفم ديالكم الا بغيتوا. المهم هذا هو اللون اللي عطاوني انايا احمر، هو تيبان لكم. صافي هادشي اللي كاين. دونك هذه هي لا كوموند ديالي، نتمنى تكون عجباتكم وعجبكم داكشي اللي شريت. انا الحاجه اللي فرحانه بها في هاد لا كوموند كامله هي البارفان ديال ايسينزا. هادشي اللي عجبني في هاد لا كوموند كلها، حمقاتني حيت اصلا تنحماق عليها. دونك هذه هي لا كوموند ديالي البنات، نتمنى تكون عجباتكم، وتنتمنى البنات اللي مازال ما دوزوش لا كوموند ديالهم يدوزوا لا كوموند وتاخذوا نتوما داكشي اللي بغيتو.
بالنسبه للكيسان ديالي راني غادي نرجعهم ان شاء الله باش اوريفلام يصيفطوا لي كيسان وحدين اخرين اللي نقدروا نشربوا فيهم العصير ولا الماء ولا اي حاجه. نتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنساوش ديروا لايك، وما تنساوش بالنسبه للاعضاء الجدد اللي عندنا وين يلتحقوا بنا رابط التسجيل او الاستماره اللي كتقدروا تسجلوا منها كاينه في اسفل الفيديو، غير كليكيو عليها وعمروها وغادي نتواصل معكم ان شاء الله.